انا كزياد فيديو اديتور بدات اشتغل في المجال ده وانا حابب المجال ده وحابب ان انا اتعلم عنه اكتر. وحتى لما بدات اشتغل فيه ما كنتش بشتغل عشان الفلوس او عشان ان انا اجمع فلوس كتير، لا انا شغال عشان كنت بحب المجال ده وكنت بحب ان انا اعمل كده. وفجاه وانا شغال كل الشغف اللي انا بدات بيه ده انعدم مره واحده. حسيت ان انا مش عايز اكمل في المجال ده، او المجال ده مش هو المجال اللي انا حابب ان انا ابقى شغال فيه، وحاجات من دي كتير. وفي الاغلب اي اديتور بيكون كده برضه، في البدايه بيكون حابب المجال جدا، ومع الوقت شغفه تجاه المجال ده او تجاه الشغل ده بيبدا ان هو يقل. بس احيانا بيوصل لمرحله ان هو لازم يركن شغفه على جنب ويشتغل ويركز في الشغل بتاعه، لانه لو ما اشتغلش هيخسر كل الكلاينتس اللي معاه وهيخسر كل الحاجات اللي هو بناها من زمان. وده هو موضوع فيديو النهارده انا هكلمكم عن تجربتي الشخصيه بالكامل مع الشغف لما انا بدات اشتغل، وازاي حاولت ان انا احول الشغف ده لانضباط في الشغل وان انا اركز في شغلي. بس قبل ما نبدا ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وبس كده. يلا نبدا. اول حاجه هحكي لكم تجربتي الشخصيه بالكامل. انا لما بدات اشتغل كفيديو اديتور ما بداتش على طول ان انا اشتغل كفيديو اديتور. يعني ايه؟ يعني ما بداتش ان انا انزل كونتنت عشان اجيب كلاينتس عشان اعمل لهم مونتاج او كده، لا انا كنت في الاول بنزل كونتنت عشان انا حابب انزل كونتنت وحابب ان انا اتكلم قدام الكاميرا واطلع افيد الناس على قد ما اقدر. وبالفعل نزلت فيديوهات كتير على قناتي الاولانيه اللي قبل دي، وكمان نزلت ريلز من الفيديوهات اللونج اللي على اليوتيوب لكن على انستجرام. وفي ريلز من الريلزات جاب فيوز، وفي واحد دخل كلمني بيقول لي ان انا اعمل له فيديو اديتنج. اول ما جات لي المسج دي قبلت العرض ده على طول، لاني اصلا كنت في الاغلب بعمل كونتنت عشان انا بحب ان انا اعمل له مونتاج، مش عشان اعمل كونتنت في الاساس. هو انا كنت بحب ان انا اعمل كونتنت، لكن كنت بحب ان انا اعمل اديت للكونتنت ده اكتر. فبدات شغل معاه، واول تجربه شغل ليا كانت اسوأ تجربه عدت عليا في حياتي. في الاول اتنصب عليا، طلب مني تعديلات كتير جدا فوق التعديلات اللي انا كنت المفروض اعملها له. طبعا ده طبيعي جدا لان دي اول مره تشتغل فيها، فطبيعي ان انت من التجربه دي ان انت هتبدا تتعلم وتعرف اغلاطك وتتعلم منها. المهم بعد الكلاينت ده فكرت ليه ما اخدش الفيديو اديتنج كمجال ان انا اشتغل فيه جنب الكونتنت كرييشن. وبالفعل ده اللي انا عملته، فتحت اكونت جديد تماما باسمي بعيدا عن الاكونت الاولاني اللي كنت بنزل عليه كونتنت ملوش علاقه بالفيديو اديتنج، وبدات على الاكونت الثاني ان انا انزل كونتنت بتكلم فيه عن الفيديو اديتنج بحيث ان هو يجيب لي كلاينتس. وبالفعل الحمد لله ده اللي حصل. قعدت انزل فيديوهات كتير جدا، وفي فيديو من الفيديوهات جاب فيوز كويسه، فبالتالي جاب لي كلاينتس. وفي الوقت ده انا كنت مبسوط جدا لاني كنت حاسس ان انا هجيب كلاينتس كتير وهبقى غني ومعايا فلوس كتير وهجيب اللي انا عايزه. لكن للاسف مش ده اللي حصل. انا كنت بسعر فيديوهاتي بسعر غلط، فبالتالي كنت بتعب جدا على الفيديو وفي الاخر باخد مقابل قليل جدا. ففي الاول طبعا انا كنت شغال عادي لان ده كان ساعتها شغف ليا او حاجه انا كنت بحبها، فما كانش فارق لي المقابل قوي. لكن مع الوقت الشغف اللي كان موجود عندي ده بدأ يقل، وحسيت ان مش ده المجال اللي انا حابب ان انا اكمل فيه بسبب حاجات كتير جدا. اول حاجه ان المقابل ما كانش احسن حاجه حتى بعد لما زودت السعر. تاني حاجه بسبب معامله الكلاينتس ليك، وده في الاول كان بيأثر عليا جدا جدا جدا، وكنت ممكن اخد الموضوع بجد، وده اللي كان بيسبب ضغط عليا. تالت حاجه وهي ان انا في الفتره دي يعتبر بعدت عن كل حاجه انا بحبها، ان انا انزل جيم، ان انا اركز في دراستي، وتفرغت يعتبر بالكامل للفيديو اديتنج. والمقابل ما كانش بالشكل اللي انا كنت فاكره. وفي يوم من الايام وانا شغال على بروجكت جديد للكلاينت حسيت ان الشغف انطفى تماما. يعني بعد ما كان قليل او متوسط، لا هو اختفى حرفيا. ففي الفترة دي أنا كنت ممكن أقوم أقعد على الجهاز ما أعملش أي حاجة حرفيا، أقعد أقلب في يوتيوب انستجرام أي حاجة غير إن أنا أشتغل كإديتور. حتى في الأوقات اللي أنا ما كانش عندي فيها كلاينتس ما كنتش بوظف الوقت ده في إن أنا أعمل كونتنت جديد أو إن أنا أعمل حاجة تفيدني. أنا كنت قاعد بس ما بعملش أي حاجة، يعني حرفيا ما كنتش عايز أعمل أي حاجة في حياتي غير إن أنا أقوم آكل أتفرج على ريلز وأنام تاني وأعيد الأفعال دي كل يوم تقريبا. بس لما رجعت تاني اشتغل على كلاينتس اكتشفت حاجه مهمه جدا جدا جدا، وهي الانضباط. وهنا انا ما كنتش منضبط عشان انا بحب ان انا اكون كده، لا انا كنت بحب جدا ان انا اسوي في الشغل واجله وكده، لكن انا كنت منضبط لاني اتجبرت على ده، لاني لو اتاخرت هخلف بالوعود اللي انا قلتها للكلاينتس، فبالتالي ممكن اخسرهم او ما يرجعوليش تاني وهكذا. ففي الفتره دي انا كنت مضطر ان انا اشتغل وانا مش حابب ده، او وانا ما عنديش الشغف الكامل ان انا اعمل ده. ومن هنا بدأت أعرف يعني إيه انضباط، وإزاي المفروض إن أنا أكون منضبط حتى لو أنا متضايق أو في حاجات حصلت لي مضايقاني. لا أنا المفروض هنا إن أنا أركز وأشتغل وأكمل شغل أيا كان الموقف اللي أنا فيه. طب لو أنت مريت بالحاجة اللي أنا مريت بيها وفجأة انعدم شغفك تماما تجاه الحاجة اللي أنت كنت بتعملها، مش لازم تكون فيديو إديتنج، سواء كان الجرافيك ديزايننج، أي شغل ليه علاقة بالفريلانس أو أي حاجة عامة في حياتك، تعمل إيه؟ أو بالمختصر إزاي تجدد شغفك تجاه الحاجة دي؟ أول حاجة
لازم تعرف ان مش دايما انت هتشتغل بشغف وهتكون سعيد تجاه الحاجه اللي انت بتعملها، لا، في بعض الاوقات اللي انت هتكون مجبر ان انت تشتغل، سواء ان انت تسدد اقساط عليك او ان انت لازم تعمل حاجه معينه او هكذا. فده بالنسبه للناس اللي دايما حاسه ان هي لا لازم اشتغل لما الشغف يجيلي، وده ما بيحصلش تماما. وده يعتبر هو السبب اللي بيخليني مثلا اقطع في تنزيل الفيديوهات ومش بنزل فيديو كل اسبوع. ودلوقتي هقول لك شويه حاجات بسيطه لو انت حابب ان انت ترجع شغفك، او حابب ان انت ترجع تاني كأنك لسه بادئ من الأول، أو إن أنت تحب الحاجة اللي أنت كنت بتعملها. أول حاجة، حاول تبعد تماما عنها على قد ما تقدر فترة معينة، أسبوع، أسبوعين، أو أكتر من كده لو أنت حابب أو تقدر إن أنت تعمل كده. وده هو اللي أنا عملته. تاني حاجة، حاول إن أنت تدخل حاجات تانية في يومك غير الحاجة دي. يعني ما تعملش زي ما أنا عملت وتقعد طول اليوم شغال بس، لا، حاول ان انت تعمل حاجات تانية، سواء ان انت تنزل جيم او تلعب اي رياضة انت بتحبها او تعمل اي حاجة انت بتحبها بعيدة عن المجال ده. اخر حاجة، جرب تغير المكان اللي انت بتشتغل منه. لو انت فقدت شغفك في مجال شغلك، حاول ان انت تغير المكان اللي انت بتشتغل منه او تقعد في مكان مختلف، وهكذا لو انت طبعا عندك الامكانيه لده. وبس كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. وحابب اقول لك انك مش دايما لازم يكون عندك الشغف كامل تجاه الحاجه اللي انت بتعملها، لا، عادي في ان انت في اوقات تحس ان انت زهقان من الحاجه دي او مش عايز تعملها، وده طبيعي جدا. مفيش حد بيفضل طول عمره شغال بمزاجه وحابب الحاجه اللي هو بيعملها. وبس كده، ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب. وبس كده، سلام.